أتغضي أين طلعتك الرشيدة، أتغضي أين طلعتك الرشيدة، أتغضي أين طلعتك الرشيدة، وأمك فاطم ماتت شهيدة. أتغضي أين طلعتك الرشيدة، وأمك فاطم ماتت شهيدة، ستبقى أبغى تعلو شديدة إلى أن تخفق الرايات ثأرا. يا أبا صالح، يا إمام زماننا، تغضي أين طلعتك الرشيدة، وأمك فاطم ماتت شهيدة، ستبقى آهها تعلو شديدة إلى أن تخفق الرايات ثرى. فدتك الروح إضار يا غيور، فدتك الروح إضار يا غيور، بيا مجدي أمك تستجير. فدتك الروح إضار يا غيور، بيا مجدي أمك تستجير، فيبكي عند رؤيتها الأمير، وقد عصرت بباب الدار عصرا، وقد عصرت بباب الدار عصرا. يا موعود لو ترنو إليها، شبيها؟ يا موعود لو ترنو إليها، ونار الباب قد لفحت يديها، ألمي عليها. يا موعود لو ترنو إليها، ونار الباب قد لفحت يديها، تئن وزينب تبكي عليها، ترى في الباب مسمارا وكسرا. تئن وزينب تبكي عليها، ترى في الباب مسمارا وكسرا، ترى في الباب مسمارا وكسرا. بعد شو يقول هذا الشاعر؟ يقول عجيب متنها، عجيب متنها بالسوط يضرب، عجيب متنها بالسوط يضرب، وصفعة خدها أدهى وأعجب. عجيب متنها بالسوط يضرب، وصفعة خدها أدهى وأعجب، تلوذ بثوبها الحوراء زينب، تلوذ بثوبها الحوراء، الحوراء، الحوراء زينب، تلوذ بثوبها الحوراء زينب، وقد عصرت بباب الدار عصرا. يا ويلي، وقد عصرت، وقد عصرت بباب الدار عصرا. اسمع هذا الشاعر شو يقول برزية الزهراء صلوات الله وسلامه عليها. زينب تعاين الأم يا وضيع، ايد فوق العين ويد على الضلع. زينب تعاين الأم يا وضيع، ايد فوق العين ويد على الضلع. تعاين امها مقبعة بضيم الدغار، وتشي حالة العلي فارس مضار. شو تقول له؟ تقول له بعيونك شفت ضلعين كسار، وشفت سطرة قنفذ الخل الطبع. يا علي انت حيدر بالحرب ما لك مثيل، وانت وقت الضيج حمايل. الدخيل ودخلت عندك بدمع اللي يسيل، والدخيل العرب توقف لأدرع، وهي عادة اللي يطيح بموزمه بس يصيح بصوت يا حامل حمى، تقضي شتة بالارض يا بالسماء، وانا قدامك طفى ونور اليشع. لا حول ولا.